السلام عليكم ولاد الجواد وولاد الجواد فين ما كنتو، مرحبا بكم مرة واحدة اخرى في جديد في القناة ديالي. هذا النهار غنشوفوا الفال ديال البنت البيضاء. مرحبا بكم مرة واحدة اخرى في القناة. اللي داير الاشتراك مرحبا به، واللي ما دايرش الاشتراك هذه هي الفرصة دير الاشتراك الان، وما تنساوش j'aime الفيديو. على بركة الله نبداو. الفال ديال البنت البيضاء هذا فال عام، ولا اللي بغى ولا اللي بغات الفال الخاص ديالها بالاسم الخاص ديالها مرحبا بها. دخل عندي الرقم ها هو الواتساب كاين، اجي دخلي عندي الواتساب، مرحبا بك اختي، ونصوبوا لك الفال ديالك على راس وعين. توكلوا على الله، على بركة الله. الفال ديال البنت البيضاء. البنت البيضاء كنشوفك مشموته، كنشوفك مغيرة على امور عتبتك، كنشوف باللي الخير اللي كان في عتبتك راك متبوعه عليه. تخمامك في امور المخزن، في امور طابله المخزن، في امور رزق عيجك على طابله المخزن هاد المرة. تخمامك في الخير على طابله المخزن، ان شاء الله رزق غادي يدخل وغيكون لك، غادي ياتيك الله بعلم الفرح قريب. كاين عندك مسائل ديال السفر، كاين علام الفرح عليها بجهد الله بحول الله مع قوته. حنا كنهضروا، حنا كنعطيو الفعل، كنعطيو الحساب كارطه والكمال على الله، دائما كنقولها بجهد الله الحنين الكريم، ربي ما يخيبكمش. ونمشيو ندخلو نشوفو الفعل بتفاصيل اكثر. البنت البيضاء كنشوف باللي كان عندك امور شنطه وامور الغيار، امور شي حاجة اللي خربقات لك دماغك على شي حاجة ديال عائلتك. كنشوف كيف بحال مشموته على امور عائلتك، بحال مضيومه، بحال رافده الهم على شي مشاكل ديال داركم. كنشوف تفكيرك في عائلتك، في خوتك اكثر حاجة. ان شاء الله كاين الخير، مازال الرزق جاي. كنشوف باللي عندك نايتك وكاين او كاين زواج قريب. كنشوف باللي كاين جميع الشمل وكاين الضنايا، ان شاء الله كاين زواج قريب، فقط القليل من الصبر. اختي البيضاء كان عندنا هم وكان عندنا امور ديال المخزن محبسنا رزقنا، ان شاء الله هاد الامور هادي ما غاديش تبقى، هاد الامور هادي غادي تبدل الحال الى حال افضل، غادي نزيدو القدام. امورنا اللي محبسه في طابله المخزن ديال الفلوس ديال الرزق ان شاء الله غنتوصلوا بها، ان شاء الله راه هي كاينه جاياك في الطريق، يعني فقط القليل من الصبر. كاين اختي البيضاء عندك مشكل مع ذكر ما طولش بزاف صراحة، ذكر ابيض قصير بشيء بعض الشيء، كنشوفوا عندك معاه مشكل، كنشوف باللي بينك وبينه غيار، باللي بينك وبينه مشاكل على امور حياتيه عادية. كنشوف هذاك الذكر مع انت واحدة اخرى، انتينا وانتينا الكل في الكل، انتينا الاولى كيف ما كنقولوا، انت مولات الراي وانت مولات الشوار. ولكن كنشوفوا بلي كيلعب من مور ظهرك هاد الذكر هاد الابيض هذا. كاين عندك اختي طريق قصيرة، كنشوفك غادية قاطعه طريق قصيرة على امور فرحه، على امور لما مع عائلة مثلا. كنشوفك مسافرة باش تجمعي مع الحباب والصحاب، كنشوف بلي كاين سفر مسافة قصيرة، هاد السفر هذا تغيرتي فيه، هاد السفر هذا وجهك فيه صفار، وجهك فيه تخطف، شفتي شي حاجة ما عجباتكش، سمعتي شي حاجة ما عجباتكش. ان شاء الله مازال حقك غيبان، مازال حق عائلتك وحق خوتك وحق ضنايتك غيبان بجهد الله مع قوته. ما ترفديش الهم، ما تفكريش بزاف، الحق غيرجع لما عليه. شفتي شي حاجة ديال الظلم اولا شفتي شي حاجة اللي قلتي لا هادشي هذا راه ما يمكنش يكون. كنشوف كي مرتاحة بهذا الشيء، كنشوف بلي امور تجارتك او امور خدمتك غادية ما بين وبين، غادية تعادل، ما نقولكش في الحضيض، ما نقولكش طالعه بزاف، ما نقولكش راك على خير فيها، ولكن المهم غادية تعادل. ان شاء الله مازال عندك الخير القدام، مازال رزقنا غادي يكون اللي غادي يكون عندنا مشان والمرشان. مازال رزقك كثير، مازال رزق كثير كثير بزاف غادي يدخلك. على فكرة شي حاجة ديال الرزق انت كنتي كتمنايها وكنتي كتصوري عمرك ما غتوصلي لها، ربي حنتك ووصلك لها وربي فرحك وكمل لك الرجاء فيها. مازال عندك الخير، مازال جايك الخير اختي البيضاء. كنشوف السفر اللي انتينا قاطعاه غتهبطي منه محمله ومجمله. غنشوفك هابطة فرحانة، غنشوفك هابطة لابسه جديد، غنشوفك شاريه جديد، غنشوفك جاية انتي تايقه في راسك وانتي فرحانة براسك ان شاء الله. كنشوف اختي عندك امور لاله مليكة وعندك امور الكحل. كنشوف امور الكحل بالضبط كيزيروك بزاف، هما اللي كيخربقوك بلا قياس. عندك كحل ربانيا، عندك ميامين ولا عندك ميمون رباني بزاف. محل الكحل اللي عندك انت ربانية، ما كتسخرلكش في حاجة الحرام، ودائما حاجة الحرام كتبعد عليك. واخا حتى الا كنتي كديري شي حاجة حرام ربي ما كيسخرلكش فيها، لحقاش الكحل اللي انت عندك ربانيين. كنشوف بلي طالعه اللي عندك الملكة، طالعه كاينه الملكة ولا نمشي الزوانيه، كاينه ملكه حتى هي ربانية، حتى هي كتعرف بينها وبين الله. فالبيضة اليوم فعلا رباني بامتياز، فالجميل جدا، حقها غيبان. الظلم اللي ظلماتو والقهرة اللي عاشت قريب غتشوفي النور، قريب حقك غيرجع لك. مازال غنشوف عندك باللي الذكر اللي جينا معاه مازال غنشوفو قاطع الطريق الطويلة وجاي الخير من الطريق الطويلة. دائما الخير دائما كيجيه من الطريق البعيدة. هو المدينة اللي نتوما فيها بجوج، المدينة اللي كتجمعوا نتوما فيها بجوج، ما كتعطيكمش، ما كتعطي حتى واحد فيكم. ولكن هو فاش كيبعد ولا انت فاش كتبعدي عاد كتبهجوا وعاد كتسعدوا وعاد كتزهروا وعاد اموركم المادية كتحسن. كنشوفك اختي قريب ان شاء الله غديري واحد الخطوة. كنشوف باللي كاين واحد الخطوة جاياك، خطوة جدا مهمة في حياتك، شي حد في عائلتك راك رافده له الدبيله بزاف، وشي حد من والديك رافد لك الدبيله حتى انت بزاف. حقاش دائما كنقول باللي الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين، وانت قلبك عليهم وهما قلبهم عليك اختي البيضاء. الطريق اللي انت هنا شاده ولا الغربة اللي انت فيها ان شاء الله غير زيدي صبري، غتكون لك بالخير وغتكون لك بالتيسير. من غير الكحل ومليكه كنشوف باللي كان عندك سحور قديم، سحور كان سببه وحده من عائلتك، وحده من دمكم ولحمكم هي اللي كانت سببك فيه. فحال اللي كانت عندك امور تقاف على عمل او على خدمة وعلى رزق، فحال اللي دارت لك امور تقاف على عمل، فحال خدمات راسها بك، فحال خدمات القبول ليها وخدمات العز ليها والنصرة ليها، ولكن خدمتها في حاجة ديالك. لحقاش انتينا من صغرك وانتينا عندك القبول، وانتينا عندك العز، وانتينا عندك النصر، وانتينا الفوق، انتينا الفوق، كلشي عارفك الفوق. فهي خدات شي حاجة ديالك، شي حاجة ديالك تقدر تكون بخبارك كيف ما تقدرش تكون بلا خبارك، وهي غالبا بخبارك. كنشوف انتينا اللي عطيتيها لها بيدك وخدمات راسها، خدماتو بك. الله ياخذ الحق في كل ظالم والله ينصر كل مظلوم. مرحبا بكم مرة واحدة اخرى في القناة، ديروا اشتراك، ما تنساوش j'aime الفيديو. اللي بغى الكشف الخاص ديالو واللي بغى الفال ديالو باسمه يدخل عندي الواتساب، انا ديما كنجاوب الناس. مرحبا بكم كاملين، وشكرا لميساجاتكم الزوينة وشكرا لتعليقاتكم الزوينة حتى هي. وكنفرح صراحة فاش كتدخلوا عندي وكتقولوا لي كلمة زوينة. شكرا لكم بزاف من القلب.